نظريات وتحاليل كثيرة تطلع في ون بيس، وكل شخص له طريقته في بناء نظريته. لنتذكر أن قبل 6 سنين سويت أنا نظريات عن ون بيس، وكانت لي طريقتي الخاصة، وأنا فخور لله الحمد أن طريقتي أثبتت نجاحها في أكثر من مرة. توقعات مثل أن سنجي هو ابن ثالث لعائلة نبيلة، وهذا شيء سويته أنا قبل أي شخص آخر في الإنترنت. أيضا ظهور النينجا في ون بيس، أيضا أنه لن ينضم أحد لطاقم لوفي في حدث درسوزا، أيضا لما راهنت ضد أودا نفسه أنه لن يستطيع إنهاء حدث البيج مان في أقل من سنة، وأشياء كثيرة. كل شخص له طريقته، في ناس واجد لهم طريقتهم، مثل اللي يستخدم الأرقام، مثل اللي يستخدم الكلمات، مثل اللي يستخدم الأساطير، مثل اللي يستخدم القصص المشابهة، وأنا أحب أجمع ما بين الكل. وعشان كذا جاي أذكركم بالأصل اللي استندت عليه في إنشاء نظريات، وهالمرة راح أكلمكم عن من هم الدي والمملكة الغابرة، وشنو كنزهم وطريقة الوصول. المعلومات اللي راح أعطيكم إياها الحين مبنية على أساطير، ومن أهمها الأسطورة الإيرلندية تواترا دي دنان، اللي هم يشكلون غالبية الأساطير اللي تشوفونها في الأنمي. 2 قراءتي لون بيس. 3 لقاء حصري وتصريح من مخرج ومحرر ون بيس في الفيديو اللي بوريكم إياه الحين. بعد وانو كوني تستطيعون الرؤية لنهاية ون بيس. لما سوينا لقاء حصري في انمي اكسبو رياض عام 2019، وكنت انا المذيع، وسألت السؤال وجاتني الاجابة ان في نهاية وانو سنكتشف 1 2 3، والحين اقول لكم خلونا ندخل في الحلقة. فريق الإثارة والمتعة والتشويق، نعم اجتمعنا لنعرف سر الطريق. السلام عليكم، ورجعت لكم في حلقة جديدة، وهالمرة راح ابسط لكم اشياء حلقات كثير سويتها من 6 سنوات، راح ابسطها لكم في حلقة بسيطة. اولا تواترا دي دنان. تواترا دي دنان، والدي هنا مش دي الحالة، دي اي، تكتب غالبا بمعنى ال، لكن في تواترا دي دنان معناها شعب الآلهة دانو، وهم أناس الآلهة دانو. هذا هم تواترا دي دنان، واللي يعتقد أن أسطورة الدي أخذت منهم. هم ناس جاءوا من 4 أماكن مختلفة إلى إيرلندا with one piece of their treasure. في أسطورتهم جاءوا with one piece، كل مدينة أخذوا منها كنز واحد وجمعوها كلها في إيرلندا. شنو كانت كنوزهم؟ بكل بساطة رمح لوج أو مطاط لوجي، واللي أنا فسرتها أنها فاكهة المطاط حقت لوفي. 2 سيف نواد أو نادو، أعتقد اسم الآلهة كذا، وأنا هنا راح أفسرها بأنها سيوف الميتو في ون بيس. 3 حجر فيلس أو فاليس، والحجر هذا حجر الملوك اللي يغني ويتوج الملوك، وهذا فسرته بريو بونغليف. 4 واللي لازلت أبحث عن تفسير مناسب له في قصة ون بيس، قدر داغدا، القدر الذي لا ينضب. لما نجي لل4 هذول شو يمثلون؟ قدر داغدا القدر الذي لا ينضب ويشبع كل من حوله هو المال. عندنا فاكهة لوج أو سيف نواد يمثلون القوة، وعندنا أيضا حجر الملوك اللي توجك ويشهرك ملك، اللي هي الشهرة، لما يقول روجر تركت لكم المال والقوة والشهرة هناك، أو المجد. جوي بوي، الجوي هي أحد رموز تواترا دي دنان. في الأسطورة الإيرلندية هم الآلهة الموكلة بالغنى، القوة، الجوي، السعادة. حجر الملوك لما ترجع الأسطورة يقول لك يغني للملك المتوج بسعادة، أو يزأر بسعادة للملك، مما يعني أنه يضحك ويسعد مع الملك اللي جاي يتوجه. هنا خلصنا شنو هم كنوزهم ال4 وشنو هي عواملها في ون بيس. كل هالخيوط راح تدلنا في الأخير إيش راح نوصل له. من العوالم الخاصة بتواترا دي دنان إنك لازم توصل إلى الأذر وورلد أو دون تيتش. ركز على الاسم، راح أسوي له حلقة خاصة. توصل للدون تيتش عن طريق منطقة أو إلى منطقة تلقب بالأفالون.
المنطقة هذه هي المنطقة اللي تجمع فيها كل الآلهة حقت تراث ديدنان، ويجتمع فيها السعادة، الغنى، الشباب. السعادة، الغنى، الشباب، القوة، الأشياء هذه كلها تجتمع هناك في هذا المكان. كيف تصل له؟ يقول لك الأذر وورلد أو الدون تيتش هذا، أو مجتمع الموتى أو صراع الموتى أو صراع الآلهة أيا كان اسمه، لكي تصل له يجب إما أن تدعوك فتاة من الداخل تدعوك إلى أن تدخل، إما بتقديم تفاحة أو غصن فيه ورقة فضية من شجرة التفاح، أو أنك تستمع إلى الأصوات الخارجة وهي تعتبر كدعوة لك، أو يخرج مخلوق أسطوري يجذبك ويشير لك إلى المنطقة هذه. يقول لك المنطقة هذه الأذر وورلد أو الدون تيتش أو الأفالون هي عبارة عن مكان محايد موجود في عالمنا، أما لكي تصل له من تحت الماء العالم السفلي، 2 عن طريق السماء، 3 أن يكون محاط بضباب خاص ويكون على الأرض. ونشوفها أيضا في ون بيس اليوجن سكايبيا والضباب الموجود على الأرض، ضباب خاص ما راح توصل له لما تجيك الدعوة، لما تشوف النقاط الأربعة اللي يشير لها رود بونيغليف وتعرف نقطة الوسط وتحل اللغز للوصول إلى هناك. ايش علاقة لقائي بمخرج ومحرر ون بيس في أنمي الرياض؟ تصريح أودا الأول أنه في نهاية حدث وانو راح يكشف ما هو سر الون بيس، هذا التصريح الأول. التصريح الثاني هذا أودا هو اللي ينشره، أن في العالم الجديد سيظهر عالم يشرح فاكهة الشيطان، ولا زلنا ننتظر ظهور العالم هذا. تعالوا نجمعها بالشيء الثالث، أشجار الرمزية في ون بيس. عندنا شجرة آدم وشجرة حواء، شجرة المعرفة. شجرة المعرفة في أوهارا تم القضاء عليها. أعتقد شجرة حواء هي الشجرة اللي تدخل النور إلى اليوجن، الشجرة جذورها تأخذ النور والأكسجين تنشرها إلى اليوجن، لكن رأسها وين؟ في عند ماريجو. تبقى شجرة أخرى شجرة آدم، أعتقد هل هي شجرة فواكه الشيطان أم لا؟ أم هنالك شجرة أخرى ممكن تطلع في القصة قدام؟ لكن لما تربط أنه للوصول إلى الأفالون تحتاج إلى التفاحة أو غصن فضي من شجرة التفاح تقدمها لك فتاة من داخل الأذر وورلد أو العالم السري للشباب والقوة والسعادة، فنقدر نربط أنك لازم تصل إلى شجرة فواكه الشيطان، الشجرة الخاصة بفواكه الشيطان، إما عن طريق فاكهة خاصة من الفاكهة من الشجرة هذه، فاكهة خاصة من الشجرة هذه لها علاقة وطيدة توصلك، أو ورقة فضية من الشجرة هذه. ممكن نعتبرها أنها قد تكون فيفر كارد خاصة بالشجرة، فيفر كارد سرية مثل ما في لوج بوس أسطورية أو سرية تأخذك إلى المكان، ممكن في فيفر كارد. لكن ليش ما نربطها الحين؟ كنوز تواتا ديدنان عندنا رمح لوج، وبترجمة أخرى مطاط لوج أو يد لوجي المطاطية في الأسطورة. يد لوجي المطاطية لأن لوج لما قضى على عدوه الأخير في الأساطير إما أنه رماه برمح في عينه أو أنه مد يده المطاطية وضربه، هو اسمه إما لوج سبير رمح لوج أو لوج سلينج آرم. قيل إنه مطاط لوج اللي هو زي احنا نسميها النبلة أو النشاب، أو إنه يده مطاطية، كلها في حسب روايات والقصائد الملحمية كل فسرها بطريقته، وأودا أكيد له طريقة. لكن لما نشوف أن أحد التفسيرين إما يد مطاطية أو النشاب المطاط، فولوج اللي يقرأ بقراءة أخرى لوجي مقارب إلى لوفي، فنرى أن فاكهة المطاط راح تكون أحد الأسرار أعتقد اللي تقود إلى الدرب الأخير، وجود الفاكهة هذه مع شانكس ووصولها بالصدفة إلى لوفي ليس مجرد صدفة، بل هي النبوءة والجوي بوي المربوط بما تحت البحار. وإن احنا نشوف أن الأذر وورلد فيها الجوي، وأن أحد الممرات لها هي تحت البحار عن طريق البحر الأزرق الغربي كما يقال في الأسطورة. فكيف نقدر نربط البحار بالأزرق الغربي بالقصيدة اللي تقولها الفتاة، بالمرور خلال الضباب، بخروج حيوان أسطوري؟ تعالوا شوفوا الطريق اللي ما فيه لوفي،
فتاة من الأزرق الغربي، أنا أعتقد أن سنجي من الأزرق الشمالي، فما لها علاقة سنجي وعائلته، فراح استبعدها. إلا أن كان من الأزرق الغربي لا أتذكر. لكن فتاة تغني في طريق يخرج فيه حيوان أسطوري، الحيوان الأسطوري اللي احنا شفناه اللي هو زونيشا، اللي صار له أكثر من 1000 سنة وعنده سر خاص، ولازم بد أن تكون بدعوة من فتاة. هذا اللي باقي الحين، الدعوة من فتاة، حيوان أسطوري قد يكون هو زونيشا، إما عن طريق أسفل البحر أو من الأزرق الغربي أو عن طريق السماء اللي هي سكايبي. أو إذا بنتكلم عن دعوة من فتاة وسكايبي وقدرات خاصة، الفتاة اللي أول ما كان عندها حكي تنبؤ شفناه، واللي قوتها مقاربة لقوة إنل من الشانديان، وفاكهة خاصة تقدم لك من الأذر وورد، قد تكون هي فاكهة المطاط، مع أنها أنا أشوفها فاكهة غبية وما لها علاقة وما لها قوة، لكن وجودها عند لوفي بعد ما كانت عند شانكس وأن لوفي أخذها بالصدفة، وماني مقتنع بكلام ودا أعطيتها لوفي لأنها فاكهة غبية فقط، لابد أن لها علاقة. لأن لما تقرأ الملحمة حقت توتا دي دنان يقول لك فاكهة تقدم مع ورقة فضية من شجرة التفاح، ونجي هنا للأشجار الأسطورية في ون بيس. نهاية وانو راح نعرف سر فاكهة الشيطان، راح نعرف سر الون بيس، ونقدر نربط ما بين فاكهة الشيطان والون بيس وتوجه إلى الحدث الأخير. لكن قبل يصلون للحدث الأخير لابد أن يمروا من ألبف. ليش لابد أن يمروا من ألبف؟ قدر داغدا. لما ترسم داغدا اللي هو الأب الأعلى لتواتا دي دنان، راح يرسم بأن شخص عنده مطرقة يحملها 10 أشخاص، وأن تلويحة من مطرقة داغدا هذه كفيلة بالقضاء على مدينة. الكنز الثاني لداغدا اللي هو القدر هذا الأسطوري الذي يكفل لك الحياة الكبيرة. فوق هذا القدر داغدا الضخم، الأب الروحي لتواتا دي دنان اللي مثل أودن، مثل زيوس. عندنا داغدا الهرب أو آلة العزف الخاصة بداغدا، وأنه هو أيضا اللي أسس القوة السحرية لفن الدرويد وهو فن التحدث. داغدا كان عنده قدرة التحدث مع الكل، وبذلك كسب المعرفة، وأنه يقول لك لا تغيب عنه غائبة. قد يكون موضوع الهكي الملكي والسماع لكل شيء له علاقة بداغدا الأب روحي لتواتا دي دنان. داغدا العملاق هذا من شفنا في قريب من مواصفاته الجسمانية 2 عرقين، واحد جاكور دي سول اللي قال أنا من العمالقة لكني ألطف من إني أكون من عمالقة إلبف، لست من عمالقة إلبف، أنا ألطف من ذلك. وعندنا عمالقة إلبف اللي بيمرون عليهم كمواصفات جسمانية لداغدا نشوف جاكور دي سول، لكن كمواصفات للمحارب الإيرلندي والمحارب القديم نشوف إلبف اللي ما بين الفايكنج وداغدا. لابد أن نصل إلى حدث إلبف إذن للوصول إلى المرحلة الأخيرة وكشف سر القدر. هذه حلقة واحدة من ملخصات توتا دي دنان اللي راح أسويها. الحلقة الجاية راح أكلمكم عن كشف لغز لوفي. من هي لوفي؟ اللي ما يبي ينتظر الملخص اللي بسويه وإعادة ترتيب المعلومات في مربع الوصف، راح أترك لكم حلقة سويتها قبل 5 أو 6 سنوات شرحت فيها كل شيء عن لوفي، لكن أنا راح أعيدها بتصوير أفضل، صوتيات أفضل، وشرح أفضل. لكن الحلقة الموجودة في مربع الوصف مترجمة إلى 7 لغات. قد تكون الترجمة ليست دقيقة تماما، لكن أعدكم أنها راح توصل لكم المعلومة بشكل مميز. أو انتظر الحلقات القادمة اللي راح أشرح فيها عن دون تيتش وعن لوفي. أتمنى أن الحلقة هذه عجبتكم، وفي النهاية أقولوا معي سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. لا تنسوا الاشتراك في القناة، اللايك والشير، ونشوفكم على خير.